ازيكم؟ ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسعادة. طول الوقت بتقعد تفكر: بابايا بيفكر فيا ازاي؟ مامتي بتفكر فيا ازاي؟ اخواتي بيفكروا عني ازاي؟ اصحابي بيفكروا عني ازاي؟ اللي واقف في الشارع هناك ده واخد فكرة عني عاملة ازاي؟ زمايلي في الشغل ازاي؟ مديري في الشغل ازاي؟ انت عندك صورة عن نفسك وعايز تحافظ عليها قدام الناس طول الوقت. خليك عارف ان احنا 8 مليار واحد. كل واحد هيكون عايزك تمشي في الحياة بطريقة معينة، هيبقى عايزك تمشي على مزاجه أو تعمل حاجة معينة. لو قعدت تسمع كلام كل واحد في التمانية مليار دول مش هتخلص، أو حتى لو قعدت تسمع كلام كل الناس اللي موجودة حواليك هتشتت نفسك ومش هتحقق النجاح اللي انت عايزه، ولا حتى هتعيش الحياة بالشكل اللي انت عايزه. هتسمع كلام سلبي عنك كتير، هتقعد تضيع وقت وتهتم بالكلام ده ثانية ورا ثانية، دقيقة ورا دقيقة، ساعة ورا ساعة، يوم ورا يوم. هتلاقي حياتك نصها ضاع وانت عمال تهتم بكلام الناس السلبي. لازم تبقى عارف حاجة مهمة جدا: ممكن تكون عملت مشكلة معينة أو حاجة مش حلوة، والناس تفضل فاكراها لك وتفضل مسجلها لك جوه عقلها، تفضل حبساك في الماضي بتاعك. شفت بقى ازاي؟ شفت ان كلام الناس ممكن يفضل سجنك ازاي؟ مثلا انت مثلا في الشغل عملت حاجة مش كويسة، او عملت التارجت بطريقة مش حلوة، او عملت شغلك بطريقة مش حلوة، وجه مديرك وقالك الكلام ده مش عاجبني، الكلام ده وحش، او شغلك ده وحش. حتى لو الكلام زي الحقيقة، هل الكلام غير من الحقيقة؟ ركز كده، هل الكلام اللي هو قاله ده غير من الحقيقة؟ خلاها حاجة تانية؟ أنا بوري لك الصورة دي بس، أو بقول لك كده علشان أبين لك تأثير الكلام الحقيقي. تأثيره صفر، ملوش أي تأثير، تأثيره ولا حاجة. أنت جوه عقلك فاكر إن الكلام ليه تأثير وإنه ممكن يغير منك، لكن أنا وريتك أهو تأثير الكلام عمل إزاي. صفر. في 3 خطوات لازم تبقى عارفهم علشان ما تهتمش لكلام الناس. خليك واثق في نفسك، تحرر من آراء الناس الإيجابية والسلبية. أيوة زي ما سمعت كده، الإيجابية والسلبية. لأن لو حد مثلا جه شكرك على حاجة انت عملتها، أو قالك مثلا انت عملت حاجة معينة بطريقة حلوة، انت ممكن تكون أحسن من كده بكتير، أو تكون عملتها أحسن من كده بكتير. فالكلام الحلو اللي هو قاله في الحالة دي هيسجنك. وبرضه لو حد قالك آراء سلبية ملكش دعوة بيها، انت كده بتسجن نفسك بكلام الناس السلبي. وانا كنت عملت فيديو قبل كده عن الثقة بالنفس، تقدر تروح تشوفه. تاني حاجة: كل واحد كلامه بيعبر عنه، عن شخصيته، عن البيئة بتاعته، عن تربيته. لو حد قالك كلام كويس عنك فهو إنسان كويس من جواه، لو حد قال كلام وحش عنك هو برضو إنسان مش كويس من جواه. اللي بيبقى جواه مش كويس ده بيبقى جواه نار كده. النار دي لو قدامه حد معين هيروح يأذيه بالنار دي. طيب لو ما لقاش حد قدامه هيحاول يدور على حد علشان يأذيه بالنار دي او بالكلام السلبي بمعنى اصح. طيب لو ما لقاش اي حد خالص قدامه، او حتى دور وما لقاش، هيأذي نفسه بالكلام السلبي ده، هيقول الكلام السلبي ده عن نفسه، بمعنى ان هو هيحرق نفسه بالنار اللي جواه دي، هيأذي نفسه. هو لو كان بيحبك فعلا كان هيدور على اي حاجة كويسة انت بتعملها، اي حاجة انت ناجح فيها، ويشجعك عليها. وانت كمان بدورك ما تتأثرش بأي كلام لا إيجابي ولا سلبي، وانت تقدر تحول الكلام السلبي ده جوه دماغك لكلام يحفزك ويشجعك. تروح قايل: طيب والله اوريكم، والله لكن ناجح. في حد ممكن ياخد الكلام ويتأثر بيه: يا ده ليه كده بيحبطني، ده ليه كده بيوقع من معنوياتي في الأرض. وحد تاني يقول: لأ، أنا اللي هوريكم إن شاء الله وهكون ناجح، وهكون ناجح جدا جدا. انت تقدر تعدل الكلام جوه دماغك زي ماتش الملاكمة كده. ممكن تسيب الضربة تيجي فيك، او انك انت تستغل قوة الضربة دي لصالحك. وزي ما قلت قبل كده، لازم تحط انت قيمة لنفسك، ولما تحط قيمة لنفسك هتفضل ثابتة، والناس هتتعامل معاك على اساسها. حتى في ناس ممكن يقولوا رأي معين عنك النهاردة وبكرة مثلا يغيروه عادي جدا، لكن لما انت تحط قيمة لنفسك هتفضل ثابتة، ومحدش هيقدر يغيرها، والناس هتتعامل معاك على أساسها، وانت هتجبر الناس انها تتعامل معاك على أساسها. تالت حاجة: اشغل نفسك طول الوقت بأهدافك وهواياتك علشان تكون حياتك أجمل وأجمل. تحب تختار ما بين ايه؟ تحقق النجاح وتعيش الحياة اللي انت عايزها، ولا تحافظ على صورتك قدام الناس؟ لما ما تهتمش لكلام الناس هتحس بحرية من جواك،
ما حسيتهاش قبل كده، هتخليك سعيد جدا جدا. هقول ال3 خطوات تاني. خليك واثق في نفسك، كل واحد كلامه بيعبر عنه، اشغل نفسك طول الوقت. هغني راب ولا ايه؟ احيانا ممكن تقول بس في ناس بتديني نقد بناء او فيدباك، ايه المشكلة؟ مثلا حد قال لي انت لو لعبت كرة بطريقة معينة او كنت عملت كذا وانت بتلعب كان هيبقى احسن. الفيدباك بقى ده او النقد البناء ده حاجة تانية ولازم تهتم بيه. الناس احيانا ممكن تكون عارفة احسن منك، ولازم تقبل الفكرة دي، ان الناس ممكن تكون عارفة احسن منك. بس ما تعتمدش دايما على كده، لازم تكون متدرب كويس وفاهم في مجالك وعندك كتب او مراجع او ملخصات او كتالوجات بترجع لها. ثانية واحدة كده. احيانا لو حد قالك كلام سلبي وحسيت بوجع من جواك، لازم تقعد مع نفسك وتشوف جايز يكون في جرح جواك محتاج تعالجه، او عيب انت محتاج تصلحه كنت بتحاول تقاومه وتخفيه وتنكر ان هو مش موجود، او ذكريات محتاج تنساها، او طاقة سلبية محتاج تطلعها. ساعات كلام الناس السلبي بيكون رسالة علشان تبص جواك، ما ينفعش تهملها او تتعامل انها مش موجودة. مش كل الناس هتبقى راضية عنك، مش كل الناس هتحبك مهما عملت. هتقول جواك يمكن انا لو كنت عملت احسن من كده او كانت شخصيتي احسن من كده كانوا حبوني الناس دي. لا، صدقني في ناس مش هتحبك مهما عملت، في ناس مش هتبقى راضية عنك مهما عملت. اللي عايزك فعلا وبيحبك هيدخل حياتك بمنتهى السهولة من غير اي مجهود منك، واللي عايز يخرج من حياتك هيخرج منها مهما عملت. اللي بيحبك فعلا هيدخل حياتك من غير ما انت ما تجري وراه او من غير اي مجهود منك. اللي بيحبك فعلا هيدخل حياتك من غير ما انت ما تعمل اي مجهود. شكرا جدا واشوفكم على خير الحلقة الجاية. كل الصحة، كل السعادة، سلام.